تسمع للفنان الشامي اللي هلا ضارب هالفترة مثلا؟ الشامي اليوم الصبح لانه بعثوا لي غنيته سمعتها، شيء اسمه دكتور. دكتور، حلوة الغنية، حلوة. يعني اليوم لك ما بقى في حدا اذا بدك يقول يعطي اراء، صرف النظر بتحبه ولا ما بتحبه، الزلمة عامل ترند، الزلمة في عنده متابعين، قدر يخلق اذا بدك نمط موسيقي حلو. انا مأخذ علي انه الى حد ما فيك تاخذ الاغاني كلها سوا وتعمل منهم غنية وحده، ان كان بالنمط الموسيقي كال pattern اللي عم ينعاد، على ناحية المقامات، السرعات، ال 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 اذا بدك النفحه الموسيقية الموجودة بكل الاغاني، دغري بتعرف انه الشامي. هذا شيء بمحل معين ايجابي جدا، ولكن بمحل معين في له سلبياته، لانه مش كتير عم بيكون في تنوع من غنية لغنيه، ولكن لا يمنع ابدا انه اغانيه عم بتكسر الارض وعم بتكون trend number 1، يعني شئنا ام ابينا.